سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. اليوم جيتكم معشوقة الاطفال اللي هو سباغيتي، يجي بزاف بنين. Bon، ماشي غير معشوق الاطفال، حتى الكبار يحبوه، انا حدا فيهم نحبوه. في اضافة نحن نزيدها اللي هي الزيتون الاخضر والاسود وال thon تاع الطماطم. قبل ما نبدا، ما تنساوش ديروا اشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش هكا يوصلكم كل جديد. يلا معايا نشوف مقادير الوصفة. عندي هنايا حبه تاع بصل متوسطه كنت قطعتها مربعات صغار، وريقه تاع الرند، نص راس ثوم قطعته مربعات صغار تاني، ملعقة ونصف طماطم مصبره، 3 بايط تاع ال thon، وعندي الزيتون الاسود والاخضر وراس نتاع الحار. بالنسبة للطماطم، سخنت الماء وحطيت فيه 5 حبات نتاع طماطم، يكونوا متوسطين ولا صغار، حطيتهم من جهة. رحت في طنجره درت شوية زيت، ديروا زيت زيتون ولا زيت sans goût كيما حبيتو. راح نحط لها حبيبه تاع البصل اللي كنت قطعتها مربعات، نخليها تتقلى مليح. كيما راكم تشوفوا هنايا، مور ما تقلى البصل تاعي راح نضيف له الثوم كيف كيف كنت قطعته كاريات صغار، ونقص النار باش هكا الثوم يطلق البنه تاعو ما يتحرقناش. من جهة انا رايحة الطماطم تاعي اللي كنت خليتها في ماء سخون، راح نزعلها هذيك القشرة وراح تنحى معانا بكل سهولة. شوفوا كيفاش هي تنحى معانا بطريقة سهلة. هنايا راني راح نرحيهم ونزيد لهم ملعقة كبيرة ونصف نتاع طماطم مصبره، وراح نميكسيهم ب bras mixeur. هنا راني رايحة نميكسيهم، لازم يتميكساو مليح. هاد la sauce تجي بزاف بنينه، على بالي كان تجربوها راح تعجبكم بالبزاف. شوفوا كيفاش ميكسات معانا. مور ما تحمس البصل والثوم تاعنا راح نضيف لها هذيك الطماطم اللي كنت ميكسيتها ونخليها تتقلى مليح، ونضيف لها الوريقه نتاع الرند وشوية فلفل اسود، تقدروا تزيدوا تاني بابريكا فلفل احمر. زيد لها اعشاب عطريه، شوية زعتر وشوية نتاع الملح. نقلي الطماطم تاعي مليح وراح نضيف لها الزيتون الاسود والاخضر باش يكمل طيابو مع la sauce. هنا راني رايحة نمرق للنص، ما نمرقش بزاف، même pas نص. علاش؟ parce que راني رايحة نزيد نمرق من بعد بالماء تاع سباغيتي. من جهة عندي قدره عمرتها بالماء، نخلي الماء هذاك يغلي ونضيف لها شوية زيت تاع الزيت وشوية تاع الملح. هذاك الزيت نضيفه باش ما يخليش les pâtes يجو متلاصقين. شفتو des fois من داك نتلاقاو بهكا سباغيتي زوج متلاصقين، ثلاث متلاصقين، ممكن نزيدو لها الزيت راح تخليها وتساعدها باش ما تلاصقوش. انا درت هنايا paquet نتاع سباغيتي، نتوما نقصوا شوية، اللي يحب la sauce ينقص شوية. Les pâtes تاعي راح نخليهم مده 8 دقائق. من جهة حطيت سنة تاع الثوم في la sauce تاع الطوماط بريسيتها، نحب ندير هذيك اللمسة هذيك في وسط الطياب تاع السنة تاع الثوم. وراح نمرق هنايا بالماء تاع les pâtes اللي راح يخليها تجي خاطره. ضفت لها شوية تاع توابل تاع les pâtes، وفي الاخير ضفت لها 3 علب نتاع طماطم، تاع عفوا تاع تاطو طوماط. كيما راكم تشوفوا هنايا مور ما دات الغليه تاعها حكمت les pâtes تاعي، رحت درتهم في ماء بارد وصفيتهم، وراح نضيف بشوية، ما تضيفوش كلش. انا درت كمية كبيرة تاع سباغيتي parce que كان عدد الافراد تاعي بزاف، انتوما ديروا même pas paquet باش هكا، surtout اللي يحب la sauce بزاف. شوف ندخل مليح la sauce في les pâtes. في الاخير نضيف لها راس تاع الحار ونخليه يتجمر مده 8 دقائق باش يمتص هذيك la sauce. كما كنتم تشوفوا سباغيتي راه واجد معنا، ان شاء الله يكون نال اعجابكم. درت له في الاخير شوية تاع fromage râpé وشوية نتاع معدنوس. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم هذه الوصفة. ما تنسوش ديروا لي اشتراك القناة وتفعيل الجرس باش هكا يوصلكم كل جديد. دوك ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير وان شاء الله تجربوها. الى اللقاء.